مساء الخير البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. انا لاباس الحمد لله. اليوم جيتكم بوصفة سهلة، اللي هي مقارونة. انا نموت على المقارونة، هي اكلتي المفضلة. ياس. المهم عندنا في طنجرة هكا ولا طاوة، عندنا زيت زبدة، زايد بصلة تكون كبيرة، زايد قطعة دجاج، زايد معدنوس. نحطو كامل المكونات مع بعضها فوق النار ونخليوهم يطيبوا. وعندنا شوية توابل اللي هي ملح وفلفل اسود برك، فلفل حار اكيد. خليهم يتقلاو. من جهة اخرى عندنا مقارونة النوع هذا الرقيق، نحطوها طيب شوية في ماء، اكيد في ماء سخون، واحد هكاك واحد 4 دقائق برك، ما نخليوهاش تطول، منا راح نعاودو نطيبوها في لاصوص. المهم هنا عندنا الدجاج، شوف اللون تاعو تبدل، بدا يطيب، نحطو شويه كفته، المهم الشي اللي كاين عندك في الدار، ونحطو الماء سخون ونخليوها طيب. هنا نشوفوا المقارونه ما طيبتهاش بزاف، المهم تنفخت لي شويه، نحط لها شويه زبده وشويه فلفل اسود وخلاص. هنا شتو هذاك الدجاج اللي كان عندي، ان نحطوها كان فتفتو، بعد ما صفيت لاصوص ونعاود نرجعو. ونخليه يغلي. هنا المقارنه كما قلت لكم حطيت لها زبده وشويه فلفل اسود، ونعاودو نحطوها في لاصوص الاولى طيب. حاجه سهله وبنينه. اللي يشتي المقارنه ننصحكم ديروا هذا النوع من المقارنه، هي الوصفه الاصليه تاعها تجي بالكفته برك، يقولوا لها مقارنه الترك، بنينه. المهم هنا زدت لها شويه دبشه، واهم حاجه اللي هي فرماج، حطوا لها الفرماج اللي تحبوا، ما تكثروش بزاف باه ما تجيناش مالحه. هنا نحطوا الفرماج النوع اللي تحبوا. انا كان هنا عندي نابولي، وعندي هذا تاع الطالي هذا. المهم نخليوها طيب هكا وخلاص. الوصفه الاصليه تاعها هي تجي بالبصله، تكثري البصله ديري كميه كبيره، والكفته، وتحطيها في الفرن والفرماج من فوق. انا المقارنه نشتيها بكاكه بيضه حمراء بالحليب، نشتيها. هي نخلطو هكا ونخليوها طيب على نار هادئه، اللي عنده الفرن يحطها في الفرن وخلاص. المهم هكا كي طيب نزيد لها شويه تاع فرماج وشويه دبشه وخلاص. هذه هي الوصفه اليوم، سهله وبنينه. مقارنه بيضه بصوص بيضه، ان شاء الله تعجبكم. ودركا حندير لكم وحده التحليه سلطه دو فخوي سهله. عندنا هنايا حبه تاع تفاح، حبه تاع برتقال، عندنا بنانه وخلاص. اول حاجه عندنا تشينا نقشروها، نحيو لها هذوك الشي الابيض هذاك اللي من برا، من هو اللي يطلق لنا الحماضه. هنا نقسمها كل واحد كيف يحب يقسمها، انا برك بالذمه درتها هكا. نقسموها ونحطوها في ليفيغين، ومن بعد نزيدو نحطو التفاح ونزيدو نحطو البنان. مهم من الفواكه اللي عندكم في الدار استعملوهم. نهي. وانا في عوض ما ندير الجي هذاك، قررت ندير المعجون تاع الفراس، كان عندي من قبل يجي بنين يهبل. المهم اللي كان ما عندهاش هذوك، ما عندهاش مثلا جي ولا دانون ولا المعجون، دير شويه تاع سكر وما ورد ولا ما زهر فوق الفواكه هذه وخلاص. تحليه سهله وبنينه وفيها
بزاف لي فيتامين. ننصحكم تجربوها، خاصة اللي عندها الولاد ننصحها ديرها لهم. وخلاص، المهم ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي. مع السلامة وصحة فطوركم.